إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلا تتزعزعوا يعين الله وجهها، اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدي صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب، هلموا فانظروا أعمال الرام التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قصيهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفعوا بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هللويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوم، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم، لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسيه المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. هللويا. هللويا. اذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب، إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي
ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك. كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون من أجل داود عبدك. لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولم يخلف. لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك. لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد. ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا. لمساكنها أشبع خبزا. لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود. هيأت سراجا لمسيحي. لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداساتي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنا الإخوة معا. قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية. لحية هارون النازلة على جيب قميصه. ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون. لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها باركوا الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. على نهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا لأنه هناك
سألنا الذين سبونا أقوال التسبيح والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة فليعترفوا لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك وليسبحوا في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم لأن الرب عال ويعاين المتواضعين أما المتكبرون فيعرفهم من بعد إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك الرب يجازي عني يا رب رحمتك دائما إلى الأبد أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي أنصت إلى صوت تضرعي إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الاسم ولا أشترك في ولائمهم
فليؤدبني الصديق برحمتين ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي، في الطريق الذي أسلك أخفوني فخا. تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني، وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت، أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأردد لي. أحكم لي يا رب فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نقي قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل، ومع مخالف الناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار، ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك، وأنطق بجميع عجائبك يا رب
جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان، الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم، صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الآبان، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني، يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضا. وفي الصباح السرور أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر. يا رب بمسرة أعطيت جمال قوة، صرفت وجهك عني
فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع أن يأتوا منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترفوا لك التراب أو يخبروا بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا. حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مزحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكين عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين، وأذني مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر، ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم.
يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميعا متكلين عليه. طوبى لمن يتعطف على المسكين في يوم الشراء ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه. إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا كنت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا. متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا. ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا: ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه؟ وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. هللويا. احكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقة عدوي؟ أرسل نورك وحقا فإنهما يهديانني
ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك يا رب بالكسارة، يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي، ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. فاض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الظهر. تقلت سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإن جاح وأملك من أجل الحق والدعاة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقاء المر والميعة والسليخة. طيب ثيابك من كسور العاج التي أبهجتك، بنات الملوك في تكريمك، قامت الملك عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين، وله تسجد بنات صورة بالهدايا، وترك وجه أغنياء شعوب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك
ويكونوا لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الظهر وإلى ظهري.